خويا زكريا، انا ما متيقاش راسي. اختي فاطمة، توحشتك اختي فاطمة، وتوحشت الوالدة، توحشتكم كاملين. كنت تشوف انايا يا خويا توحشناك بزاف، خصوصا الوالدة شحال بكات عليك وما تديهاش النعاس وانت في الغربة. توحشتك بزاف. يلا طلع اخويا معايا وعاود لينا وشوف الوالدة ديالك، راه غتفرح بزاف. ربي اللي عالم فاطمة الظروف. المهم يلا نطلع، راني توحشت الوالدة بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله مازال غادي نجلسوا وغادي نعاود لكم كل شيء. وليدي حبيبي الكبيده. الوالدة توحشتك بزاف الوالدة، ما تصوريش شحال انا مشتاق ليك. ياك وليدي ياك وليدي ياك وليدي ياك وليدي، قدرتي تنساني هاد المدة الطويلة. النعاس ما تنشوفوش، الماكلة ما ناكلها بخير، ربي اللي عالم بيا وصحتي تدهورات، وانا كل نهار تنجلس حدا الشرجم وتنطل وتنقول ها وليدي دابا غيكون جاي، ها وليدي دابا يجي. لا الوالدة ما تقوليش هكا، حاشا الوالدة، راه ربي اللي عالم بيا الوالدة، والله تعرفي تبقى فيك الحال، ولكن غير اعطيني وقت غير نرتاح وغادي نعاود لك كل شيء. الله يا وليدي الله، الله يا وليدي الله، قلبي تيتقطع. باينة يا وليدي تعذبتي في هذيك الغربة. اخا وليدي واخا وليدي ترتاح ليا، انا مباركة بانك دابا وقدامي، هذا هو النهار الكبير. اياها الوالدة، شفت ايام صعيبة صعيبة بزاف. المهم غير نرتاح ونعاود لك الوالدة، توحشك العزيزة الغالية. واهلا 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 بن سيبي العزيز، وتا جيتي وتا كيدير. الله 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 على ريحه الطاليان تنشمها فيك. اهلا اهلا سي ميمون العزيز الغالي، الله العظيم الا توحشك. والمهم مرحبا بك سي زكريا، والله العظيم الا نهار كبير هذا. تقول لي جبتي معاك شي رويحه شي قهوة؟ ها اضحكتينا سي ميمون، الله يعطيك عقل. واش باقي شي واحد في المغرب في هذا الوقت تيتسنى شي واحد من الطاني يجيب ليه قهوة ويجيب ليه الريحة؟ ترى داكشي اللي كاين هنا ما شاء الله، راه ما شاء الله كاع الخير راه كاين في البلاد. واش جبت لك شي حاجة اخرى سي ميمون؟ شناهي تيقول؟ قول قول قول، دغيا دغيا دغيا. والسي ميمون سير دابا خليني نرتاح شوية، راني جاي عيان وغادي نفيق وان شاء الله نجلسو ونعطيك ال cadeau ديالك. واخا، ولكن شوف نعس غير 3 دقائق بارك عليك، نعس بزاف راه تيضر. اودي اش نقول لك السي ميمون، الله يعطيك عقل وصافي. يا قولي لي فاطمة، اخوك زكريا شحال غيبقى جالس معانا هنا في الدار؟ اويلي على هاد الراجل، واش دغيا خويا طلع لك في الراس وباقي ما كملش حتى ساعة؟ هادي راه دار ختو يجلس شحال ما بغا، علاش تسول؟ ولا ما تفهمينيش غلط، الله يهديك فاطمة، راه عائلتك هي عائلتي، زعما ذا سولتك وباش ندير بحسابو، وزعما كي نشري ال dessert نشري شحال من حاجة ونرحبو به. ايوا هكا مزيان، ولكن انا راني ما عارفاش ميمون شحال غادي يجلس. مرحبا به، جلس شحال ما بغا، راه خويا الوحيد هذا. ايوا مرحبا به مرحبا به. ايوا قولي يا كبيتي ارتاحيتي شوية؟ كبيتي شحال توحشتك، شحال انا فرحانة. المهم راه فاطمة راه مسكينه مشات توجد لك ما تاكل. ويا الوليدة ارتاحيت الحمد لله. عرفتي تقولي واحد الجبل كان على ظهري، عرفتي حيت واحد الراحة كبيرة، وخصوصا فاش ملي ترتاح. وكاينه حداك الوالدة والناس اللي تيبغيوك. ايه الوالدة، وتشوفي كيفاش كنت عايش. ايه ايوا وليدي، عاود ليا جرى ليك، عاود ليا على مكتوبك. ايه مسكين ما عندك زهر. ايوا واش غادي نقول لك الوالده، كنت دائما تنسمع بان الغربة غدير مستقبلك، دارك، الطوموبيل، هادشي كامل كنا تنصحبو غديرو في واحد الفترة وجيزه. كانوا شي وحدين تيضحكوا عليا وتيضحكوا على شحال من واحد. وملي كنت مشيت لاوروبا عند راسي غادي نلقى واحد الحياة والناس غادي يعجبهم الشكل ديالي. كانوا يكذبوا علينا يقولوا لنا هاد الشكل هذا راه تيبغيو القور. كان العقل صغير. ايوا مشيت تماك، البرد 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 ما مولفاش انا في المغرب. نعست في الزناقي تنقلب فين نخدم. بزاف اللي ما عقلوش عليا الوالده. مده طويلة وانا تنعس في الزنقة والبرد والجوع والعطش. الله على وليدي الله. وديما انا الوالدة كنت نتواصل معاك، ولكن واحد النهار كنت جالس في واحد الحديقة وكريساوني شي وحدين، داو ليا داكشي اللي كنت جامع، داو ليا تليفون، داو ليا الوريقات، زادو كملوا عليا الوالدة، زادو كملوا عليا. ايوا دازت عليا وقيته صعيبة، مشات ليا النمرة ديالكم ما حافظهاش. ايوا في الاخر اش درت؟ مشيت جبت وريقه واحد الجوا وكتبت رسالة وصيفتها لكم عبر البريد، ويعني ما وصلاتش باينة. يا وليدي، ايه بشحال هادي باش خرجنا من هذيك الدار وليدي. ايوا ما لقينا كي نعلموك وليدي، ما لقينا كي نعلموك، ما عرفناك حي ولا ميت. يا انا تنرحل وتنشوف القناة ديال دارنا، تنشوفك جالس هنا، تنتخيلك جالس هنا، تنتخيلك ملي كنتي صغيور يا وليدي. ايوا هادشي اللي طرا ليا. وفاش ملي دازت عليا هاد الوقيته الصعيبه، واحد النهار شو سبحان الله العلي العظيم، ربي اللي تيبغي يفتح لك بيبان الرزق. واحد النهار جالس في الحديقة ويبان ليا واحد الراجل كريسه واحد دري، دا لي واحد الصويك. نضت انا تنجري، شديت هذاك الصويك من هذاك ونرجعو للراجل الكبير. الراجل الكبير شاف الامانة ديالي ويقول يا ولدي تبارك الله عليك وهادي. المهم بقينا تنهضروا هادي منين انت من المغرب كذا كذا، وفي الاخر قال لي تخدم معايا. ايوا الحمد لله الوالدة خدمت معاه. ايوا زعما هادشي تي الفضل تيرجع الله سبحانه وتعالى وليه هو. المهم دوزت واحد الايام زوينة وساعدني حتى في الكرا، ما خلانيش نكري. المهم وانا تعرفيني بالنفس ديالي، ودوزت واحد تقريبا شهرين صافي وليت انا تنخلص الكرا وفهمني في الاخر. ايوا واحد ولد الدرب بلا ما نقول لك سميتو الوالدة، الله يسمح ليه، ما عجبوش الحال، تيشوفني انني وليت بخير وهو باقي في بلاصتو ما داير حتى شي حاجة. ساق ليا الخبار فين خدام، والصراحة غلطت واحد الغلط عاودت ليه كلشي، وفي الاخر دار ليا مشكل كبير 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 بزاف ما توقعتهاش منه. يا ويلي يا وليدي، انت شكون هذا؟ حتى نمشي ليه لدارهم ونشد ليه انا ديك عائلته ونتفهم وحده وحده. قبل ما نقول لك الوالدة شكون هو صافي غنساي، ولا من بعد نقول لك. ايوا الله يسمح لي، واحد النهار عرض عليا قهوة، وهذه اول مرة تعرض عليا وانا تعجبت، هو راه كان مواجد ليا. المهم حط ليا شي حاجة غادي معاه في الطريق، حط ليا شي حاجة بلا ما نقول لك شناهي، راه الناس غادي يعرفوا في جيبي. هو كان اتصل بالبوليس. ايوا جاو البوليس باغيين يقلبوني، قلت لهم ما عندكم علاش تقلبوني، اش درت؟ ملي خشاو يديهم ويجبدوا داك الشيء، قالوا لي شنو هو هادشي، انا ما فهمت والو. واحد اللحظة. تنشوف فيه تيضحك، تيبتسم واحد الابتسامة خبيثه. ايوا صافي داوني وحكموا عليا، دوزت وقيته في الحبس، وفي الاخر جراو عليا، وانا دابا في المغرب، وهذاك وكلت ليه الله. الله ياخذ فيه الحق فات النار يا ربي، الله ياخذ فيه الحق. اش بغى عند وليدي؟ يا وليدي ما بقات الثقه.